النتيجة هي انه باولا بريدا منا اميره. صار لي 37 سنة عايشه بالكذبه، يعني انا بالقليلة كان بعرف شو اسمها، يعني حقيقي شو اسمها هي. هيدي امي، انا كان عرفتها هيدي امي باولا، امي طلعت امها امي مش باولا. بلواح شطب مش مبينة، يعني ميته. وعائلتي كلها كل واحد مفرعين عن بعضه، ما حدا بيعرف عن بعضه شيء. اكيد يعني مارتشيلا امها لكارلا. اكد لنا انه مارتشيلا امها لكارلا. صفحة جديدة الأحد 9:30 المساء على LBC International.